السلام عليكم مشاهدينا الأوفياء، مرحبا بكم في قناة فن الأزياء والفصالة والخياطة. إن شاء الله هنقدم لكم أول درس لتعليم الخياطة والفصالة وفن الأزياء، وهو أخذ المقاييس. هو أول درس، هو أهم درس باش نقدروا قاعدة ولا باز من أجل الحفظ ولا من أجل معرفة المزيد في هذا الميدان ولا في هذا المجال ديال الأزياء. دونك كيفاش غناخدو مقاييس؟ غادي تكون المقاييس غادي ناخدهم على 3 أجزاء. الجزء الأول غادي نبقاو كيف ما كتشوفوا في المانكاه، نبقاو كيفاش ناخدو لي لين دي زيبول وديال البواترين وديال لا طاي وديال الهونش. في الدوزيام بارتي ولا في الجزء الثاني غادي يكون لي مونش، والجزء الثالث غيكون لا كابوش وهو القب. دونك غنبقاو مع اول بارتي هي اللي غتكون في لي لين دي زيبول بواترين ولا طاي ولا هونش. دونك كيفاش غادي ناخد شنو هو لا لين دو زيبول؟ لا لين دي زيبول يعني كناخدو من هاد النقطه لهاد النقطه، يعني من عظم الكتف اليمين الى عظم الكتف اليسار، اللي كيساوي في المقياس ستاندرد 38. لكن في البيرسون العادي، هذا في البيرسون العادي، لكن في كاينين حالات مغايرة ل 38، مثلا 40 42 44 بارفوا 46. لكن 38 كيفاش غادي نتعلموا ولا كيفاش غادي ناخذوها بعين الاعتبار باش نقدروا نحصلوا على المقياس اللي غادي نخدموه في الثوب. دونك باغ اكزومبل 38 كنقسموها على جوج، كنزيدوها واحد ديال الخياطه، 1 سنتيم كيمشي في الخياطه، كنقسموها على جوج حيت عندنا جوج ديال الاوجه، لو دوفون والامام والوراء. اولا كناخدو الامام كله وكنقسموه على جوج باش كنخدمو لونكولور مع الكتف. دونك الخطوه الثانيه هو لي لين دو بواترين. شنو هو لو لين دو بواترين؟ هو دورة الصدر كاملة من الامام الى الوراء. كناخدو العدد، بيان سور العدد ستاندار كيكون هو 26. وكيفاش كنحصلوا عليها؟ كناخدو اي بيرسون كنعبروا ليه الدوره ديال الحوض، دوره الصدر، وكنقسموها على 4. دونك غنحصلوا ناخدو باغ اكزومبل واحد العدد ونقسموه على 4 وغنزيدو على 3. نفس الشيء بالنسبه لوتور دو تاي ولوتور دو هونش، نفس الطريقه. وكيبقى الاختلاف بين هاد لي لين مع لي لين دي زابول هو ان لي لين دي زابول كنقسمو على جوج وكنزيدو واحد، وبالنسبه لي زوطخ لين كناخدو الدورات ديالهم وكنقسموهم على 4 وكنزيدوهم 3. خاصنا نعرفو منين جاتنا هاد 3. دونك منين جاتنا هاد 3 عندنا واحد ديال الخياطه وجوج، واحد ديال الخياطه وجوج ديال اللوفا. دونك ابخي ملي كناخدو لي لين ديبول ولي لين دو بواترين و طاي لوط لا لين دو هونش اللي هو الحوض، دونك كناخدو لي زوتور هو الارتفاع، يعني الارتفاع من هاد النقطه حتى لهاد النقطه، يعني ارتفاع الصدر، ارتفاع البطن، ارتفاع الحوض. دونك من هاد النقطه اللي كتفصل ما بين العنق وما بين الكتف كناخدو هاد الارتفاع حتى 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 لا تيت دو بواترين. دونك هاد الارتفاع في لو ستوندار ديالو كيساوي لينا 25. وبالنسبه لوتور دو تاي كناخدو من هذيك النقطه اللي خدينا منها لو بواترين حتى للبطن.
وفي الستوندار بيان سور كيساوي 42. وبالنسبة للتور دو هونش كناخدوه غير من لاطاي حتى اللونج. دونك هذا هو الفرق. واللي كيساوي بيان سور في لو كا ستوندار، يعني في الحالة العادية ولا في الحالة الثالثة كيكون كيساوي لينا 22. وبهذا تنتهي الحلقة ديالنا لهذا اليوم. مع الحلقة الجاية ان شاء الله غادي تكون على لي مونش، وسيرتو الحلقة الثالثة غتكون على لي كابيش اللي هو القب. دونك كنتمنى حظ موفق الناس اللي بغاو يتعلموا هذا الميدان ولا هذا المجال في الازياء. وشكرا.